كلاتنا خنقحلو زغبا قدال زعشل مسكن بعل جيتاتشو ردان صادقانن زامسلو بلاحت وداق تلاخدو انفت صمدو صبوق غيرو ترديوم سلازلون بصمدو كغچابو مخانوم فليطو من سلازلو نصمدو خناسون انصار صمدو خاجمون يوعلونا حضرونالو سلازي زب بلصقنا زغبر انصار صمدو زنقده بروباغاندا بنقحت مكيتنا نتوم زغبر متحغاز بغبو زي تردو زلو كنرد ناي كلاتنا حلافنت علامانا انصارنا كلهم زفلطو مغبار كدليناي صلاتنا زوم تمال تماريخوم تسعيروم زنبرون اب تاريخوم تغيروب زي فلت معرق فيلد مارشالدو جنرال دو خبلو زي حفرو نحنا حقن عوتن حيزنا افلبنا زي نفحلو كل خبال زغبو زي نبلو المغنيات يلن إذا أقول تعبيت هيكونن أنا أنت تمكحه بتحكيان شبوطن عوتاتنا تاريخنا نيز مكحن فرقان المحجي تقراي داق ماينا بعصوان كبان نغيتاتو إيرترا زدل دقف كم تقبر الله نجيرانير إذا حجتري وزل لهم كونتات مبار نزل رقاقز المحجون تقارو نقال سبات كتنكحو لهم حبيرانير إذن قالن شبوط حبريتات زيخبن كله بدحري انتا عينة عاقم خمزلو نتصريرو خرائكم قدني نزي ارتراو حيل زي حيزا زي تمكحو انتاي حيزخ مكح بسراويتي بمنقستي بهزبين عبن فرقان سزاب أبزقت ملو أوان نتي نينا بسخونا عقم هزبين منقستين حيزا بدمت انبسا اقواز من فرقان أبز علم ندادي بروباغاندان زربان كوين اللوزل أوان حق حزنانا بكلنا يصلاتنا فخراتات قلبات مخنا خنر إلا النام فرقان كم زغن قبر زلنا يونا يقدل خناتات يقددناي حجن كساب ملو سلام زخون لنا حيال تعر زدليو قدلي صبين نازلو زوبا ملو خنا دحن تحتيتنا لنا بخومخا كننقساقسينا مقدنا دما حفاش ينكح يودب يعتق زبل نقعت زبطات زبانان معباي بزتود بمقدي جزي خي وصلنا بقول عقمنا خنصعرو اللي يقبا بوغني سلف بتسقنا نزال موتون كل مفشل سلست عمت مملات حبريتان ملسنا مهاب زكال النسعيري بزحات سباتون ابتفلا لي معكنات مرخب بزهان مختوم حيلوم قلغا حجي جمر له كمت بريزيدنت إساس أبحد قطام زبولو دونجيو قننقو عيبو خورنا بلنا قتلو ويتقوارت ونبل هاي حقن خوتن نحاسوت بروباغاندان فخران عشل بشاشان خفشلن كمون أبزوبانان تأتي زلو دبنا خوينات نخنا وقدن أبزكايت زلو نصمدو مأكل زقبر قدل زبطات قرن أفريقيا إيدي إيد كانبل لومي عشل بشاشا لبن تليو نزح الجزبلا أنا تصيرو يسمعيا لومي أبروساتي كينات يلن تبل أي صحف كون زلو نمنتاي دات أنقالاي كيدكم أفتحوه مدبين مززام نملا قرن أفريقيا دلو هزبي نملا أب إثيوبيا دلو دلاي سلام زخون هزبن بفلاي دما نوتسو هزب تقراين بقات اتاز خيد ملأختي انه هزم ملأختزي نايلوم زي كونه ناي عسر شن الشلكاتي تشحن شعتميتن سمانيان سلستن كاب هزباو غنبار تلاكي نلبام أنفتوليو ناي شحن شعتميتن سمانيان سلستن ملأختي نايلوم ملأختن حدث لزخونه بزلاتا ناب هزب تقراي الأكلكم الله ناب بصاي سبحات أبومبر مأكلاي كوميتي حوحات بمغنيات شامنا يذكر عمت مجمار برتا وخالص هزب تقراي نمسر رأسو الثانين قسقاسن بسمود بزباو قنبار حرنت إرتران هزب إرتران سوراو سلامتانان نايك ألس محزنتنان داقربنا نايك ألسهم نتصورنت عدنا قوتنا ندقفنا نقلس لكم أبز علفة شمونتنا يمرير ألس عمتات نستمز قبو عوتاتكم دمان مقوس حجون باقات أمشامنا يذكر عمت ناي مجمار برتا وخالصهم زعلفة مكروهم قمقمكم نستحفظ عوتات عقبكم بتقبروا غالسي نزل ازفت سموزلو ورار كم كل قد محجز فشلكم مورارات كم زفشل داتا امامنا استوعلوا ابتكايد وغالسي حزباو غنبار حرنت إرترا ابغونهم مخانو يرغاغت محزنت إرتران تقراين يدلدل عوت نعفاش إلو إزازن أتي نشعن شعتنيتن سمانيان سلستن دبدابي قداح كم زلو لومي
ናብ ህዝቢ ትግራይ ይብጻሕ ዓወት ንሓፋሽ ወደ ኤርትራ ጥበቅ ነው ካሊ ና መጨረሻቱና ድርድር ዝመስል ነገር ተጀሚሩሎ ምስ መንግስቲ ኢትዮጵያን መንግስቲ ኤርትራን ዝበሃል ነገር ነው ባዕሉ አበ ፓርላማ ቀሪቡ ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ወን ሽምግልና እንልካለን ወደ ኤርትራ ጉዳዩን በሰላማዊ መንገድ ለመፍታት በኻሊ አባhala ቀይ ባህሪ ንምቅባል ሽምግልና ንልእኺና ናይ ባዕልና እዩ ኢሉሎ ግን ድርድር ከም ዘሎ ግን ዘፍልጡ ነገራት ነው ወይ ድማ ድርድር ክንገብርና ዝበሃል ነገር ነው በመንግስት ፌደራል ዝወፀ ማለት እዩ እዚ ድርድር እዚ ተተኻይዱ ንትግራይ ክጸልዋ ይኽእል ዶ ናይ መንግስቲ ኢትዮጵያን ናይ መንግስቲ ኤርትራን ሰላም ምዃን هذا زكويت بقى كله جريمبيت ስለዝኾነ ትጽገም ኢኻ ንሕና እንታይ ኢና ዝብል ዘለና አሞንጎ ህዝብ ትግራይን ህዝብ ኤርትራን ዝነበረ ጸገም ሲ ንፍታሐዮ ሰላም ንኹን ይብለና አይኮነን መንግስቲ ኢትዮጵያ አንተ ሐቁ እንትኾይንስ ምስ ኤርትራ ዝገበርክዎ ናይ ኮረኩም የን ናይ ከጥፎኩም የን ገይጋ እዩ ስለዚህ ዓድና ሒዝና ናብ ዘላቕ ዝኾነ ጉርብትና ዘጠለው ስራሕ ንስራሕ እንተይሉስ ንትግራይ ክጎዳ ይልክ ከም ሰብ ክትሓስብ ከለኺ ኣይመጸልክን ግን ባህሪ ናይ ተሰዓት ተወሲድክየ ግን ሰላም ስለዘይደሊ أنا يكون كل سلام يدل ذلك زلوا نازعهم بركاب ذديه كشاف زوج قال سلزوج نبر ساعات يزي مخنياتو سلام غيرون تنبر يوصل زي فلت أو سلام وان كم يزال بحر خمس الله وصل زي فلتو أمنا تنا يوجب بحري يزفلت سلزي كافتي بحري وتوجسكي مسير ترى سلام كل كله نايب حق سلام دلي يو أيبلل انتاي دا يدولي سلام زوجل انتيلكني عاوزي كل وزخيل بدهم بهذا تصقم ነገር አምሐራ ሙሉ በሙሉ ተይተቋጻጸርካ ትግራይ ሙጋ ሰራዊት ያቲኻን ሙጋ ተጸግሙኒ ክሳብ ክጽጎም ዝኽል ተጸግሙኒ እንበር ናይ ሙራር ሕልሙ ሚያዛት ሕዝ ጀመረ ዝሓለፈ ሚያዝያ ማለት እዩ ሰነይብል ግዛዕ ይብል ማለት እዩ ካው ንኤርትራ ዝገብሮ ጎወጣውን ናይ ትግራይ ኩነታት ተይተቋጻጸረ ዘይኾነሉ ምዃኑ ሓሲቡሎ ስለዚህ ናይ ቀደም ሰዓት ጉዳይ ዘቕምጥ ዘሎ ዝብላና ንኤርትራ ኮንቴይን በመግባር مساكم سلام يزدلي مستقرأ يزقور وجنا يوشت قدايو سلزي شوم طالقايت توني يلو خاتنه تزاز تناسد تزاي كوي نخم تنسزوله شرط ممري أو كل اللي يلسلز أمن ها أبلا اللي إرتراز قورو نايلو لا بقى تاني مودا تعرض كتوكس نجيروهم كوي ليه لا ونتكم سي بسنك ويانه أنا أفنان ناو عبد سوا خوينو يمبر ما نم زحندولكم يلين كلهم متهم جنرالات تردي خندلك 200 جزء مليون حزب لنا نسخم زلكم بس حزب 3 مليون تخوين ببع عمد 3 مليون نولدنا ماتماتيكال إليمينيشن متر تتقيم ناس كنوت فوقكم هنا كل صون السجن بزح سلا زي شجرات زولو تفوق جزء من الحسب بزح سلا زي تجمع عوزيتات كساي قبل مالتي دعم يقني له دس لبل زان حيت نيرونا من هالباتسيل الكونه كرتها لي يا خلينا يقني لي دعمي ما مرابها دسيلونيو ثانك يو دعم دقيقه انا وني قلنا لي حجون حزبنا لسراويتنا خحجز كلو كم تمجمر ازولكو سلازلكم يكونن تاريفكم يكونن فقركم يهم تገልጹ ዘለኹም ድልውነትኩም ይهم تገልጹ ዘለኹም السراويت زي التناخيرنا السراويت زي بزقبا عقم عبينا فقر هبنا مورال هبنا دلو نقول الرجل حلاوي نايو نهلوننا وانا عقم إلكم سلذا أمنكم إيه زي كساع خنديناي ناب حدا مسلنا كساع خنديناي نرى دا خمزلنا زملكت أتي أوشتنا بتينم بتاتينم كبالعنا دليم زنورو درجة بدرجة مكتنا نابز حشة حدنت نابز حشة من رداء خير كم زلنا مرئي استفانا قال هزنا يتأمل له يموت له يحمم له أبكبد شجري زله إذا استفانا قال هزنا راح يكونن تيتفانا قال بتحتي عقيت آتي زل هزبنا خاء كم دلله مجمع الأولو يوارد ولو بحلو تاريخو قانقو كم دلله ميقور ولو كاو أحالي فمون
ሕጂውን የፈናቀሉ ወለው ሕጂውን ይቀትሉ ወለው ከምዚ ዝበለ ህዝብ እናሃለወና ኢና እዚ ተግባር እዚ ትገብርዎ ዘለኹም እዚ ክፍታሕ ኢልኩም ኢኹም ሰራዊት የለና እዩ ክጠናኸር ኣለዎ እዚ ፀገማት እዚ ምንታ ክፍታሕ ኢኹም ንሰራዊትኩም ኩሉ ዝግበር ነገር ትገብሩ ዘለኹም ንሕና እውን ቃል ክንኣትወልኩም ይግባእ ህዝቢ ትግራይ ከዓ ፍሉይ ዘብሎ ዝኾኑ ውሕዳት እሊታት ኣይኮኑን ዘሽክርክርዎ ዝኾኑ ውሕዳት እሊታት መፅኦም ስልጣን ሒዞም ከም ድላዮም ዝፃወቱ ህዝቢ ኣይኮነን መሰሉ ዝፈልጥ እዩ ክብሩ ዝፈልጥ እዩ ዝቃለስ እዩ ሓሳብ ዘለዎ እዩ